باش نجاوبك على الجواب الاخر، معناتها بالنسبة لرودريجو، bien sûr، معناتها انا من اول contact مع ال président de la fédération معناتها je parlais de ça، pas de raison. donc معناتها حتى هو je sais pas يلعب في l'Espérance تو، الوقت الحاضر ماهوش قاعد يلعب. الحاجة الثانية في الدولة، il faut معناتها il y a la volonté d'être avec nous aussi, c'est très très important. Par la suite, on verra. نشوفوا معناتها كي انسان كيما مانو سانتوز تلاقي في مختلف. هما ما عندوش 5 سنين. ولو ما عندوش، انا قلت حتى فما استثناء. لا، فما استثناءات بطبيعة الحال، معناتها نجموا معناتها الدولة معناتها نجم تعطي استثناءات لاي انسان يفيد الدولة التونسية في اي domaine. خدمات جليلة تسمى. المواطن امريكا باش ولات امريكا تجيب عبقري تجيب. شكرا. هذا نتبعوا فيه، أماني نتبعوا فيه، خاطر on cherche des attaquants معناتها sont denrée rare، مش موجودة بكثرة معناتها les attaquants. تبعوا فيه وشكون تاع CSS؟ بن علي. بن علي U20 نتبعوا فيه، فهمتني؟ وإذا يلعبوا حتى شوية برك، معناتها خاطر هنا معناتها تجي le rôle de l'entraîneur نتاع ال club، معناتها il fallait qu'il ose معناتها intégrer des jeunes. ذاك انا بالنسبة لي ils ont la qualité، ينجموا يلعبوا، معناتها نجم يكون titulaire ويلعب ماتش واثنين وثلاثة واربعة في الطولة، ما ينجمش معناتها من فهمتني، وينجم يتحسن وينجم يكون معناتها في هنا معناتها les entraîneurs de club هما يلزمهم معناتها dans ce sens، ما نجموش، on peut pas imposer على اي entraîneur باش يلعب هذا ولا هذا، c'est son choix. donc معناتها le jour معناتها مثلا كذا ولا معناتها يعني يكونوا متواجدين ويخدموا معناتها travail individuel و travail spécifique، ان شاء الله قدرة ربي on a besoin، نجموا يكونوا معنا، فهمتني؟ وما تقولوش معناتها pratiquement نتبعوا في les grands clubs، والله حتى الجمعيات الصغار كلهم نتبعوا فيهم معناتها. مع سي مبروك entraîneur des gardiens معناتها خممنا حتى في gardien تاع العمران، معناتها ينجم يكون مستقبل par exemple، فهمتي؟ ولا قاعدين نتبعوا فيه، معناتها نقولوا برادار. فهمتي شنو السؤال تاعكم؟ على اية مالك. اية مالك معناتها c'est un joueur اللي ينجم يلعب في ال couloir وينجم يلعب في ال terrain، c'est un joueur très efficace اللي en train عطينا beaucoup de satisfaction، ومش من المرة اللي تبعناها، ما من الماتشات اللي كنت malheureusement تعملوا، فهمتني؟ عملوا bien sûr، عمل saison مزيانة برشا مع المسير، وسنا معناتها نشوف فيه déjà c'est un joueur qui marque des buts، c'est ça qui manque. donc نجم يلعب في ال couloir ونجم يلعب في ال milieu terrain، معناتها تشوف pratiquement milieu terrain نتاعنا اللي garni، beaucoup chargé avec des joueurs de qualité، فهمتني؟ تشوفهم الستة في ال milieu terrain، فهمتني؟ قول لي معناتها شكون تنحي شكون تخلي، معناتها c'est dur، c'est dur، c'est un casse-tête chinois، فهمتني؟ وهي مالك ينجم يعاوننا في اي مكان. bon، c'est un joueur، نبدا بسؤال الاخر، معناتها c'est un joueur bien entraîné وعملوا une préparation، n'est pas fatigué، je crois pas la fatigue. انا انسان عمري ما نامن بال fatigue. la fatigue، c'est la fatigue mentale، à part la fatigue mentale، il n'y a pas de fatigue، فهمتني؟ بالنسبة لحمزة المثلوثي ولدي، راه نحبو برشا، au contraire معناتها تصرفين mal au cœur معناتها كيف ما يعيطوش. في الزمالك ولا يلعب axial، المشكل الاساسي كونه معناتها ولا يلعب axial وما عادش يلعب معناتها في معناتها شفنا ال performance نتاعو في l'équipe nationale في les deux derniers matchs هذا، معناتها يكون موجود، فهمتي؟ ال poste هذاك pratiquement معناتها ما عادش كيما قبل، معناتها خاطر poste انا بالنسبة لي latéral لازم يكون عنده trois qualités: qualité d'un défenseur، qualité d'un joueur de milieu، qualité d'un attaquant. je compte beaucoup sur les latéraux، معناتها بالنسبة لي. توا ça fait un an et quelques، اكثر من un an ويلعب في l'axe، donc معناتها اذا باش نعيط له في l'axe، فهمتني؟ و il est toujours معناتها في تفكيرنا، ماهوش بعيد على l'équipe nationale. les jours دي نعيطوا، وال principe نتاعي ما نجيبش واحد من برا باش نحطه في الكراتا، مش نبصر على الاقل كي نجيبه باش نفرح بيه، فهمت؟ ولا على الاقل معنا معناتها في شكون؟ يوسف المساكني الوضعية. يوسف المساكني la dernière fois معناتها احنا تحدثنا مع الطبيب نتاعو، كان الطبيب هنا يحكي، يقول من انت عيطنا له la dernière fois خاطر قال لي نجم يحضر، كان ينجم معناتها يلعب معنا شويه، فهمتي؟ لكن ما حضرش، فهمتي؟ المرة هذه معناتها il est en train de jouer là il a marqué des buts، فهمتني؟ معناتها dernièrement des buts، معناتها c'était pas facile. C'est un joueur cadre، معناتها إذا فما un joueur qui est capable de faire la différence في l'équipe نتاعنا هو معناتها bien sûr يوسف المساكني، اللي ديما أنا نقول يوسف il a son poids، c'est l'équipe. سؤال كان c'est bon، la fatigue جاوب. بالنسبة للشاب، نجاوبك على السؤال الآخر. موضوع معناتها كي معناتها actuellement عند pratiquement معناتها عند الإدارة، عند سي كمال يدير. بطبيعة الحال معناتها عندنا رأي في الموضوع هذا ك techniciens، معناتها مش أنا برك، معناتها tout le monde عندهم رأي، معناتها باش نتشاوروا، معناتها يبقى المشيوخة تعيين directeur technique، وبطبيعة الحال باش نتشاوروا مع tous les entraîneurs، معناتها باش نتكلموا معاهم ونشوفوا معناتها est-ce que c'est bénéfique. أنا بالنسبة لي كشخص مشاركة elle est bénéfique بالنسبة للاعبين. reste اللي اقترحته كونه معناتها إذا نشاركوا في الشان ما توقفش البطولة التونسية، خاطر القانون معناتها اللي عندنا موجود في تونس كونه معناتها ما تاخوش au-delà de trois joueurs d'un seul club، ال championnat تلعب على نفسها. هي معناتها يلزمنا معناتها نتفقوا بها، نتفقوا مع les entraîneurs de clubs، يلزمنا نكون معناتها كل راضيين، معناتها نحاولوا معناتها باش نوفقوا في هذا وفي هذا. هذا بالنسبة للشام، معناتها نجموا معناتها إذا معناتها وانتم تبارك الله معناتها نجموا معناتها عندكم رأي في الموضوع هذا، techniquement ينجم يفيدنا، أما معناتها ما يتنجمش معناتها نوقفوا ال championnat de Tunisie. باش نوقفوها معناتها خاطر calendrier يتعمل وقت ما فماش الشان، وبعد الشان توا جاي dernièrement اللي عمو، فهمتني؟ ها؟ اي توا جات معناتها ال programmation تاعها، معناتها c'est difficile et on va débattre de ça معناتها d'ici quelques jours، معناتها ان شاء الله معناتها ناخذ قرار في الموضوع هذا مع ال président. سؤال ثاني؟ Tactique، بالنسبة لي معناتها c'est toujours معناتها on essaie معناتها Tunisie d'imposer معناتها sa manière de jouer، خاطر انا je conçois معناتها اكثر entraîneur لعبت في l'Afrique، معناتها جمعيات الكل، que ce soit معناتها حتى كنت في équipe nationale نتاع ليبيا، donc معناتها pour moi il faut imposer notre manière de jouer sur n'importe quelle équipe. انا ma conception، moi je suis toujours comme ça. C'était tout en tenant compte des qualités des joueurs de l'équipe adverse parce qu'ils ont quelques joueurs qui ont de la valeur. مش هكا الكل، الجمعيات ولات عندهم des joueurs de haut niveau. En tenant compte de l'adversaire، بطبيعة الحال معناتها فما quelques détails، quelques retouches عندهم، اما généralement on impose notre manière de jouer، فهمتي؟ On essaie معناتها de marquer des buts، là c'est ça ce qui nous manque. لكن الحاجة الباهية معناتها قاعدين نوصلوا معناتها احنا.